Seyd Elî Mesûd Hemo. Spasiya me ji Wetanê Kurdî dikin ser vê tekrîma hanê ji dextora re bi sed bêjim ev wacibek bû em pê rabûn ev wacibê me bû saeta we xweş. Doktor bi nisbet ji dermana re çawa bû hatin dest we wele newastangî tê didîtin? Wellahî gelek astengî ew derman negiyan me. دكتور، شو بيعني لك هالجائزة اللي انت اخذته؟ هذا شيء، هذا فخر، وهذا نشكر نحن المجلس الوطني الكردي في سوريا لتقدير جهود الزملاء الأطباء الجراحين خاصة اللي دائما بيقدموا هالخدمات الطبية الإسعافية وبدون مقابل. دكتور، شو كان شعورك لما أخذت هاي التقدير؟ ونحن بنعرف إنه هاي التقدير كانت للضحايا اللي كانوا بالانفجار. هذا الشعور دائما بنرتاح له دائما يوم نحس إنه في أطراف بتقدر جهود هالزملاء الجراحين الأطباء اللي بيقدموا هالشغلات، والأطباء كلها والمشافي اللي عم تقدم بدون أي مقابل.